شو اسمك؟ زهراء. زهراء شو؟ مصطفى. من وين يا زهراء انت؟ من معركة. قد إيه عمرك؟ 3 سنين. طيب زهراء قولي لي شو عاصمة لبنان؟ شو عاصمة لبنان؟ شو عاصمة لبنان؟ بيروت. شو عاصمة سوريا؟ دمشق. شو عاصمة مصر؟ القاهرة. شو عاصمة إيران؟ طهران. شو عاصمة قطر؟ دوحة. شو عاصمة السعودية؟ رياض. شو عاصمة الأردن؟ عمان. شو عاصمة تركيا؟ أنقرة. شو عاصمة العراق؟ بغداد. شو عاصمة المغرب؟ رباط. شو عاصمة السودان؟ خرطوم. شو عاصمة إيطاليا؟ روما. شو عاصمة ألمانيا؟ برلين. شو عاصمة فرنسا؟ باريس. شو عاصمة أستراليا؟ سيدني. شو عاصمة روسيا؟ موسكو. شو عاصمة اليونان؟ أثينا. شو عاصمة اليابان؟ طوكيو. شو عاصمة تونس؟ تونس تونس. شو عاصمة كوبا؟ هافانا. شو عاصمة كندا؟ أوتاوا. شو عاصمة الكويت؟ كويت كويت. شو عاصمة ليبيا؟ طرابلس. غرب. شو عاصمة الجزائر؟ القاهرة. شو عاصمة أفغانستان؟ كابول. شو عاصمة إثيوبيا؟ أديس بابا. شو عاصمة الصومال؟ كيسو. شو عاصمة البيرو؟ ليما. شو عاصمة أمريكا؟ واشنطن. شو عاصمة البرازيل؟ برازيليا. شو عاصمة المكسيك؟ مكسيكو. شو عاصمة النيجر؟ نيجر ميامي. شو عاصمة تنزانيا؟ تنزانيا دار السلام. شو عاصمة غانا؟ أكرا. شو عاصمة غينيا؟ كوناكري. شو عاصمة نيجيريا؟ نيجيريا لاغوس. شو عاصمة السنغال؟ دكار. شو عاصمة فنزويلا؟ كاراكاس. شو عاصمة بنما؟ بنما بنما. شو عاصمة بوليفيا؟ لاباز. شو عاصمة إكوادور؟ كيتو. شو عاصمة فلسطين؟ قدس. شو عاصمة إسرائيل؟ ما في إسرائيل.